حقك ما مجربها الحرامات، ولا خنقتك مرة المغربية، ولا عايش احساس اللي يبكي بسكوت تخنق بالدمع ويفضحك الصوت. قدامك بشر بسنينك يعيش، مو حق من اقلك مشتهي الموت. انا باخر نفس وتحرك الباب، وتمنيتك انت ولا هو يفوت. المهم خلصت القصة، وهاي هي ابو شالة نظر وعناد ريه، وورقة مشققة من دموع العيون، قلم ما مستقر يرجف بديه. خلصت القصيدة وظل نقص بيت، آخر بيت تلقاه بالوصية.